رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فقد أصبحت هذه المدينة كالبغي، ظاهرها أبيض وباطنها أسود. المنكرات: الزنا، اللواط، السحاق، التبرج، المخدرات، وذلك بتفجير إحدى المنشآت الحيوية داخل هذه المدينة، حيث أعد المجاهدون لهم قنبلة موقوتة. الو. الزين، فين غابر؟ شوفي، راه معايا المدام، عاود عيطي لي من بعد، ما نقدرش نهضر معاك دابا. واش ما غاديش تبان هاد الليله؟ يلا غدا ان شاء الله في القهوة مع 10. تصبح على خير اخويا. الو الو. بيضا mon amour، فين غادا في هاد الليل؟ سعيد قلب عليا، عبد الحق راه كيسركل civil. عبد الحق يخشي صباعو في كرو. انا راني كنتوفى اختي زكيه. حفر قبر، راه كنا كنتوفى. انت مالك كيخبز الدار برد ليا كل براني ولا؟ البراني راه عنده باش. حتى انا برزقي والحمد لله. علاش جالس؟ 2000 درهم. 2000 درهم هيفا وبنتي، عندي 200 درهم، جوج ورقات ديال المية. هذوك جوج وريقات سير بيهم عند شي عشاب، يلا يعطيك شي حشبه تسرح لامك البوله. تي مال المسخه تاع امك على هاد الفعايل اللي كديري معايا. عمرو طويل ولد القهوه. شحال هادي كان يبش كيعطو كيف سرها. دابا بنت القحبة 200 درهم وما عطياش الطوع. كل ما الآلة الأمنية التي نمتاز بها في بلادنا لما استطعنا أن نخرج للشارع في ظروف بحال هذه، إلا قدرنا نعيش في أمن وسلام رغم الجو المتوتر الذي نمر به. تقود. فالفضل طبعا يعود للمجهود السلطات التي ساهمت ولا تزال تساهم في الحرص على حياة. استغفر الله العظيم. كنقول لك ديما الا كنتي باغا تبدلي طلعي اللور. اليوم راه ما عنديش باش نخلص. قودة عليا، يلاه خارجه من 48 ساعه. سمعي، الله يجازيك بخير، خلصيني ولا هودي كملي على رجلك. كاع داك الصرف اللي كنت كنخلي ليك هو خلاص هاد الكورسه. بنت لك دابا انا نطفرو. انت بعدا راك ضامن عشاك. اش من عشا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اي feu rouge كنوقف فيه كيشدوني البوليس، كيقلبوا لي الطوموبيل كلها، كاع ال clients جراو عليهم. حيد اللحيه تعيش بخير. ديري الحجاب غتولي بخير. بدي الساعة أخرى ما قادين على الصداع. حيد خندبر على كري. السير الله يسهل عليك. الو، كاين عبد الله؟ شكون انتي؟ شكون انا؟ انا هي اللي علمت راجلك يهز الراس. سير الله يمسخ والدين امك يا الموسخه يا المقلقه. انا وياك حبيبه. وحفظنا يا مولانا الا ولات الفتحة مزاحمانه. انت داك الفم عندك multifonction. كان كيسحابني خدامه الكوجاك. اختي ملي هديه دوزتك سيري لك لشي جمعية يعطيك بعدا الصبه سخونة always فابور. ما فيه اللي يزيد. نهز حبيبه على هاد الكتف ونوصل لك حتى الروضة. يلا درجي تقودي ليا من هنا. برد يا جوديا، الوقت خاوية ما كاينلاش نعمرها بالبوليس. انا خالتي. تخلي من عينك المخليه. قولي اختي. ايوا انا اختي. كيبقى ديك القحبه ديال هندا كي ديما. والله يعفو عليك منها. شيش غديري؟ سير وقفي ليها حدا ديك الشجرة، لعل وعسى يجيب لك الله. حضي راسك، اللي غيديك ما غيديكش على قبل فلك. البلاد كلها كتقلب عليك. قنبوله. ديما عندك هادي. Moi, je la trouve d'actualité. ما جاكش البرد؟ Toutes les évidences laissent à penser que la bombe en question est effectivement artisanale. Les matériaux nécessaires à sa fabrication sont ما خايفاش من هادشي اللي واقع دابا؟ donc certes artisanales, mais dont les dégâts قالوا القنبلة غادا تفرقع في اي وقت في اي بلاصة. ومن بعد شحال كتخلص؟ 1000 درهم. ليك انت. وما كنديرش فيه من اللور. وعلاش؟ حيت حرام. وشنو اللي حلال؟ Imagine هاد البلاصة دابا بلا هاد البودرات وهاد العمودات كيفاش كانت. Bien sûr كانت خاوية وكانت خامزه، واللي كانوا معمرينها مساكن القطاطعيه واللي ما لاقينش فين ينعسوا، وهذوك اللي حتى الدولة ما عارفاهمش كاع شكون هما، لحقاش ما عندهمش حتى la carte. و bien sûr مع هاد ال politique ديال التعمير وديال بني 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 بني، خص هاد الشيء يترازا وخصو يتحيد وخاصو يتنقى، وهاد الشيء خاصو projet صحيح. والناس اللي كانوا تيتقاتلوا على هذا ال projet باش ياخذوه ما كانوش عندهم القلام باش ياخذوه. وانا طلعت معاهم القلم وخديته، mais c'est pas méchant، c'est juste pour la bonne cause اللي هي باش الناس يلقاو فين يسكنوا ويتستفوا، واللي عندهم نمره وكاع الناس اللي تيقلبوا عليهم كيعرفوا فين يلقاوهم. وهادشي اللي كتشوفو قدام كله ديالي، وانا غادي نطلع هنا عمارات عاليين وعاليين بزاف، لدرجة ان اي واحد هز راسو باش يشوف فيهم غادي يتلوى ليه عنقو. شنو قلتي في هادشي؟ خلصني دابا عاد نبداو. الا قلت لك بغيت اللور؟ قلت لك قبيلة لا. الا قلت لك غادي نزيدك فلوس؟ حرام. وإلا قلت لك ماشي حرام؟ لا. وإلا قلت لك اللي قالوا لي لا من بعد كيلقاو راسهم تحت الارض، وإلا بغاو يقولوا اه ما يقدروش. شنو قلتي؟ بزاف. وما عطاك والو ود القحبه زكية. وا صحايبتي وانتي نوضي نوضي دابا ربي يجيب لك رزقك حتى بين يديك ولا بين رجليك انت وشطارتك. زكية نوضي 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 غسلي وجهك وعاودي المكياج الليلة مازال طويل. دير لي الشوهه. نوض. اش درتي الحبس؟ عندي ولا واحد. فين غنمشي؟ وصافي الوالدة، صافي، لا بقات لك شي لعبة ذاك النهار خذيها من العظم قدي قدي. فين غنمشي؟ ما كان عند الله واسع. انت ما كتسطيشي كاع الدنيا عمر حناش. كاين بلان. خونا راه باغي بغيت هو صبعو تما. شنو هو؟ بجوجكم 200 درهم، انت ما كتسطيتي. تعاملي انا. وصافي زكية، خلاص اللوكالين يا ماك. زكية راه نموت انا وامك في البرد، نقصاو انا وياك الكازو وهانية. صافي اختي زكية ترجلي هنا راه كاملين ولاد الدريبة وحدة وروبيني واحد كنشربو منو كاملين، سقينا حتى حنا هانية ماك. ايوب ذي ماشي زعلولة. بحال شي زعلولة. هاتي ما زعلولة في الصافة. هاتي يا ما تنزعلونا ومبقاتي. حيد حيد. تمام. شنو المشكل؟ المشكل كاين في هاد البلاد اختي زكية، شي واحد ما كيحترم، داكشي علاش حتى واحد ما كيقدر. وعلاش ما مقيمش؟ ما مقيمش حيت البلاد ما كتفهمنيش. إذا موش بأن يعني وراه بحال اللي تابعنا. ويلي راه كيشدونا والنمره غادي تساعد ليرجون. الزريال ولد القحبه هذا. كنتي قتلاتني التطبيب ما عرف مالها. شاف دايرة في شي بانيو ديال الماء فيه الملحة تفوت عليك ديك الساعة. ما درت لها. اشنو قطع؟ الله يجعلها مغفرة الذنوب. امين الشيخ. تزيدني عاوتاني ما دير ما ديريش عقلك. ها؟ ما قنبرش في دماغك. انت تجمع كرك. انت تجمع كرك. ها؟ زيدوني خدمة. راهي اللي كاينه الشيخ، الليلة واكحه. طلقي. الشيخ ولا خلي تفرقع. شوف شوف ولادنا. سيري تخبين. تيح الله. سيري. يلا تحركوا الدراري.